ظهور الأول للفنانة العراقية سهير صلاح بعد ولادتها. امبارح الفنانة العراقية سهير صلاح ولدت أول مولودة ليها وسمتها باسم شمس. نشرت على الستوري بتاعتها على انستجرام بعض الصور والفيديوهات ليها بعد الولادة وكمان قبل الولادة. يذكر أن الفنانة سهير صلاح متجوزة من الفنان العراقي حيدر عبد الثامر، وقدموا مع بعض أدوارهم في مسلسل حيرة. حضر الولادة عدد كبير من فنانين العراق، من ضمنهم الفنانة براء الزبيدي وأختها الفنانة مريم الزبيدي وكمان الفنانة زهراء بن ميم كانوا موجودين، وكمان انهالت التباريك وكمان التهاني على الفنانين بعد ولادة سهير صلاح. ربنا يجعلها ذرية صالحة معافاية إن شاء الله، والحمد لله على سلامة سهير.